ذلك الصوت الليلي المزعج الذي يحول السكينة إلى ضجيج يحدث عندما تضيق المسالك الهوائية، فيحدث مرور الهواء اهتزازا في انسجة الفم ولهات الفم. أما أسبابه فتشمل زيادة الوزن واحتقان الأنف وارتخاء العضلات أثناء النوم. واللافت أن ما يبدو مزعجا قد يكون جرس إنذار لاضطراب خطير يدعى انقطاع النفس النومي، حيث يتوقف التنفس للحظات متكررة. ولحسن الحظ فإن تعديل وضعية النوم وإنقاص الوزن والوصفات الطبية كفيلة بحل المشكلة. الشخير